السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه الأخبار؟ يا رب تكونوا بخير. إن شاء الله النهاردة هنكمل السيشن التالت من كورس الإليستريتور. وفي الكورسين المرة اللي فاتت خدنا أداة السلكشن تول والدايركت سلكشن تول. والسيشن التاني طبقنا عليه عملي وعملنا أشكال هندسية وباك جراوند، بحيث إن احنا نطلع منهم أشكال كويسة ممكن نستخدمهم في ديزاين لأي شركة من الشركات. طيب النهاردة إن شاء الله هنكمل مع بعض بقية كورس إليستريتور. فتحنا البرنامج، وطبعا دي الواجهة الطبيعية بتاعتنا. هنضغط كرييت نيو، هيجي لنا القائمة دي. هنضغط طبعا الأدوات، المقاسات بتاعتنا هتبقى متسيفة معانا. هنضغط كرييت. تمام، ظهر معانا البروجكت بتاعنا. النهاردة هنكمل النهاردة بقية الكورس. في بقى يعني هي مش أداة، غير إن هي طريقة بنستخدمها، آه، بتسهل علينا حاجات كتير وبتطلع معانا أشكال كويسة جدا. هضغط مثلا على أداة الريكتانجل وهرسم ريكتانجل، أو ممكن نرسم دايرة، بلاش ريكتانجل. ونغير اللون، خليه مثلا يعني أحمر. تمام. وقلنا علشان نخلي الضلوع بتاعة أي لير هنرسمه أو أي ريكتانجل هنرسمه، نضغط شيفت علشان تكون الضلوع بتاعته كلها متساوية. هاخد كوبي من الدايرة اللي معايا، هضغط ألت وأشد. طبعا قلنا ما نشيلش ايدينا من على الألت غير لما أشيل ايدي من على الماوس الأول وبعدين أشيل ايدي من على الألت. طيب أشيلت ايدي من على الألت الأول، طيب مثلا كده طلع معايا إن ما خدتش كوبي. طلع معايا إن أنا حركت الدايرة من مكان لمكان. اضغط الت واشد من الماوس علشان دي خطوة بيقع فيها ناس كتير. خدت الكوبي ال من الدايرة. طيب انا دلوقتي عايزهم جنب بعض. دلوقتي ايه اللي فوق وايه اللي تحت؟ ممكن نغير شكل الدايرة دي، خليها مثلا اسود. دلوقتي ايه اللي فوق وايه اللي تحت؟ دلوقتي اللي فوق الدايرة اللي باللون الأسود، والدايرة اللي تحت هي الدايرة اللي باللون الأحمر. طبعا قلنا علشان نخلي نحركهم فوق أو تحت هنضغط كنترول، هننزلها لتحت هنضغط كنترول جيم. هضغط كنترول دال. طيب مفيش حاجة بتطلع معايا. طيب كنترول دال كنترول جيم، مفيش حاجة. طيب ايه حل المشكلة دي؟ هي طبعا مش مشكلة، بس هي غلط من عندنا احنا، ان احنا مش محددين الجزء اللي احنا عايزينه او اللاير اللي احنا عايزين نحركه. مثلا عايز احرك الدايره الحمراء، عايز اطلعها فوق. طبعا احنا بنضغط كنترول دال اطلعها فوق، كنترول جيم انزل تحت. كنترول دال طلعت هي اللي فوق. طيب ممكن ندخل معاها دايره تانية وليغير اللون ده، وليكن مثلا لون الازرق السماوي ده. بقى عندي 3 دوائر. انا عايز اخلي دي تحت خالص. طبعا الكلام ده احنا قلناه بس قلناه بس بنطبق عليه سريع، علشان يعني هي خطوة مهمة جدا وبتسهل علينا كتير جدا من الشرح. طبعا لازم اكون محدد اللاير. طيب انا عايز انزل ده تحت خالص، اضغط ايه؟ كنترول شيفت جيم. طلع معايا بالشكل ده. طيب ايه بقى اللي احنا هنستخدمه النهارده؟ انا دلوقتي معايا 3 لايرات او 3 دوائر. استخدمهم ازاي؟ او مثلا ممكن اطلع من الشكل ده ايه؟ انا دلوقتي
ان انا معايا 3 دوائر. عندي هنا اداة، الاداة دي بس فيندر. لو احنا طبعا بنلاقيها في الادوات اللي هي على ايدينا اليمين. طيب الادوات دي ممكن عند اشخاص ممكن ما نلاقيهاش في البرنامج. طيب اطلعها ازاي من، او ممكن اظهرها ازاي في هنا؟ طيب احنا وليكن مثلا انا ما عنديش الاداة دي. طيب اجيبها ازاي؟ هنيجي هنا عند قائمة ويندوز فوق، هضغط على قائمة ويندوز وهضغط تحت بروبرتيز. كده احنا خفينا. طيب اضغط تاني. اوكي. طيب احنا دلوقتي الأداة دي مش موجودة معانا. هاجي جاي على قائمة ويندوز وهاجي اضغط على، ممكن اضغط على كنترول شيفت F9، وممكن اضغط على هنا، هيظهر لي معايا القائمة دي. طيب تاني انا دلوقتي مش عندي القائمة دي. هضغط على ويندوز وهاجي على باث فيندر، هيظهر لي معايا الشكل ده. طيب الشكل ده انا استخدم منه ازاي، او ان انا استفيد منه ازاي ان هو يطلع لي اشكال هندسية كويسة؟ اول حاجة هنحدد 3 اشكال اللي معايا كلها. هنيجي هنروح على الاداة اللي احنا هنستخدمها النهاردة. هيطلع معانا 3 اشكال: اول شكل وتاني شكل وتلات الباقي الاشكال اللي معانا. طيب هنيجي نضغط على اول واحدة، هنشوف ايه اللي حصل. يعني تيجي بقى يعني الاول بس ايه، نعمل الستروك نخليه نو كلر. بعد كده هنلاقي ان هنا طلع معايا اشكال دي. طيب ازاي ده حصل، او الاداة دي بتعمل ايه؟ نلغي الستروك تاني معلش. بس كده زي الفل. دلوقتي احنا معانا ال3 اشكال و3 الدوائر اللي معايا. ضغطنا على اول شيب معانا وضغطنا كده. طبعا لازم نحدد الاشكال اللي معانا الاول، وبعدين نضغط، هنلاقيه طلع معايا بالشكل ده. طيب هو ايه اللي حصل، او ايه اللي اتعمل؟ طلع ان هو دمج لي الاشكال كلها مع بعض، يعني ما خلاهم كلهم يخشوا في شكل واحد. يعني الضلوع دي كلها مسحها. يعني اجي اعمل كده تاني الاقيه ربط لي كلهم بنفس الشكل وبقوا شكل واحد. طيب نرجع تاني يخليهم 3 اشكال ونستخدم الجزئية اللي تحت. طيب احنا ممكن نمسح ده عشان الموضوع يكون اسهل شوية. تاني اول اداة معانا استخدمناها، ايه اللي حصل؟ ربط لي الدايرتين ببعض، ما بقاش فيه فارغ في النص زي ما كان. يعني انا دلوقتي بقى ما بقاش فيه فوارغ في اللي جوه ما بينهم. يعني ممكن كده هنلاقي في جزء في النص هنا تقاطع ما بينهم. لا انا استخدمت هنا، هو ربطها لي. طيب نشوف الأداة اللي بعديها تعمل ايه. مسحت لي الجزء الخارجي، يعني مسحت الجزء اللي بره. طيب الجزء اللي في الخارج ده هي مسحته. طيب احنا ممكن نخلي الدايرة اللي هي السوداء نطلعها فوق، خليها هي اللي فوق. كده هيمسح لي ايه؟ هيمسح لي الدايرة الحمراء. طب ما الدايرة الحمراء
هي اللي تحت، فطبعا مفيش تقاطع بره، فكده هيمسح لي الجزء اللي على الدايرة الحمراء. لو عملت كده خد لي الجزء الخارجي الخارج من الدايرة التقاطع بتاعهم. طيب كده بخصوص الجزئين اللي هما آه أول شيب معانا. طيب تالت واحدة أو تالت أداة معانا النهاردة، لو استخدمناها واتكينا عليها كده هيعمل لي الشكل ده. طيب هو كده عمل لي ايه؟ خد لي الجزء اللي جوه، يعني هو قص لي الجزء اللي ما بين التقاطع ما بين الدايرة الأولى والدايرة التانية. طيب تاني، هو دلوقتي أنا عندي الدايرتين، عندي الدايرة السوداء والدايرة الحمراء، في تقاطع ما بينهم في النص كده. لو عملنا كده في تقاطع في النص كده، هو خدهولي، هو قصهولي، فأنا ضغطت هنا قص لي الجزء ده. طيب طب الأداة الرابعة بتعمل إيه؟ الأداة الرابعة بتقص لي، بتمسح، يعني مش بتقص لي الجزء ده، لا هي بتمسحه خالص، يعني الجزء ده ما بيبقاش موجود. لو ضغطنا كده هتمسح لي الجزئين اللي ما بين الجزء اللي ما بين الدايرة دي والدايرة دي. طبعا كل ده بيطلع منهم أشكال هندسية كويسة جدا. طيب أنا دلوقتي عايز أطلع بشكل حلو وبطريقة أسهل، يعني إحنا هنشوف الشكل هنلاقيه صعب وإزاي بنستخدمه وإزاي يتعمل ومن شركة مشهورة جدا، وهي شركة أبل. لوجو شركة أبل لو استخدمنا، لو شفنا اللوجو ده هتلاقيه معمول كده. طيب هو اتعمل ازاي وازاي اتعمل كده ودي جت ازاي؟ طيب نيجي نستخدم او نيجي نطبق الشكل ده، فهنيجي نلاقي عندنا هنا ان احنا طبعا قبل اي حاجة او اي قبل لوجو نشوفه لازم نبص على اللوجو كويس ونطبق عليه ونشوف هو ازاي اتعمل. يعني انا دلوقتي دي، هل دي دايرة ولا إيه؟ طب الحتة دي اتاكلت ازاي؟ ولا هو جاب تفاحة فعلا وصورها ونزلها على الالستريتور او برنامج تاني؟ طيب لو تفاحة طبعا مش هتطلع معايا بالشكل ده. طيب لو تفاحة متاكلة، هل هتطلع تفاحة اللي متاكلة بالشكل ده؟ لا طبعا. فانا دلوقتي ازاي الشغل ده او اللوجو ده اتعمل؟ نشوف بقى على البرنامج وازاي ان البرنامج طلع لي اللوجو بتاع شركة ابل. هاجي جاي هنا على ريكتانجل وهاجي هضغط على الدايرة. طبعا قلنا علشان نطلع اول جزء ما بين، عشان نطلع الضلوع وتكون متساوية زي بعضها نضغط شيفت ونشد. طيب طلع معايا دايرة. طيب انا عايز الدايرة دي اخد منها كوبي، اضغط الت واشد، يبقى كده معايا انا دايرتين. طيب هرجع تاني للوجو، الاقي ان الدايرة متاخد منها جزء. طيب احنا لسه شارحين الجزء ده وقلنا ان الجزء ده لازم اخد كده وبعدين احدد الاتنين مع بعض. لا سوري اسف، خلينا الاول. وبعدين احدد الدايرتين مع بعض، وبعد كده اجي على باسندر واضغط على الشيب. طيب انا دلوقتي اتخيلت ما بينهم الاتنين. طبعا احنا شرحناهم دلوقتي، قلنا ان الاولانية هي بتخلط الدايرتين مع بعض او الليرين مع بعض،
ولو حتى كذا لير موجود فهي هتخلطهم كلهم. طيب اجي هضغط على الشيب ده، هنلاقيه طلع معايا الجزء ايه ده. طيب تاني جبت دايرتين. طيب عشان اجيب دايرتين كده ويكونوا زي بعض، هاجي هضغط على الدايرة واخد من الدايرة كوبي. وبعد ما اخد من الدايرة كوبي، هحدد الدايرتين مع بعض واخد منها، اجي على الباث فيندر واضغط كده. طيب طلع معايا الشكل ده. طيب ازاي اعمل الجزئية دي؟ الجزئية دي طبعا زي ما قلنا، هاجي هاخد نجيب الدايرة واضغط دايرتين. ممكن نصغر مثلا ده واحنا مش عايزينه دلوقتي. طيب انا هاخد دايرة واخد كوبي من الدايرة، بقى معايا الشكل ده. طيب علشان اخد الجزئية اللي هي ورقة الشجر اللي مرسومة على التفاحة دي، فعلشان اعمل كده هاخد الاتنين، احدد على الدايرتين وبعد كده على باث فيندر، واجي بدل ما اقص الحتة دي والجزء اللي خارجي زي ما عملنا هنا، لا اقص الجزء اللي جوه. فاجي اقص الجزء اللي جوه واجي ضاغط كده. طيب عايز بقى، انا كده جبت دي وجبت ده، حطيتها هنا، صغرتها شوية، خليتها بالجزء ده. طيب هل اللوجو ده هو اللوجو ده؟ طيب هل اللوجو ده مظبوط 100%؟ لا طبعا، ده اللوجو ده مش مظبوط حتى، يعني 25%. يعني لو حد عمل اللوجو ده هيقولوا جايب الابل ده من قناة حبيشة. فاللوجو ده مش مظبوط. طيب دلوقتي ازاي اتعمل الجزئية دي؟ هرجع تاني للبرنامج وهاجي عند هنا، هلاقي أداة اللي هي الأداة دي، وهضغط عليها كليكت يمين، هيجي جايب لي كذا شكل. يعني وليكن مثلا أنا مثلا أرسم ريكتانجل هنا، واجي ضاغط على الأداة دي. الأداة دي بتعمل لي إيه؟ الأداة دي بتعمل لي بتخليني أحدد الشكل اللي أنا عايزه وأرسم عليه زي ما أنا عايز. يعني ممكن لو خسفت ده كده، هضغط عليه وأجيب الوار، وبعد كده هاجي ضاغط هنا، أضغط هنا، أشكل زي ما أنا عايز. تاني نلاقي إن الشكل ده هو ده كده منظر الأدوات اللي عندنا. أنا عايز أحدد ده، أكبره أصغره. طبعا بنحدد وبنكبر ونصغر زي ما احنا عايزين. لا أنا بقى عايز أرسمه أشكله زي ما أنا عايز. هاجي جاي هنا على الشكل ده واجي أضغط كليكت يمين واجي ضاغط على وورد. طبعا احنا لازم نحدد الأداة بتاعتنا، واجي ضاغط على وورد واجي جاي هنا. ممكن اشكل هنا من النقطة دي، اطلعه فوق، انزل، هيطلع معانا شكل ايا كان الشكل اللي هو محتاجينه ايه. طلع معايا الشكل ده. لا طب انا دلوقتي عايز اعمل الطريقة دي على الدايرة هنا. نمسح ده واجي بعد كده محدد على الدايرة بتاعتنا. يعني ممكن نكبرها شوية، نجيبها هنا، وبعدين نيجي على الورب
بعد ما جينا على الورب هنيجي هنا هنرسم زي ما احنا عايزين. هنزلها هنا كده، طلعها فوق، هنلاقي ان الشكل بقى معايا بالطريقة دي. ممكن نخليه ده كده شوية، وبنيجي جايبين دي حاطين كده. هو طبعا اللوجو مش احسن حاجة، علشان يعني مش معمول بطريقة كويسة. انا بس بنشرح علشان اوصل المعلومة. وبعد كده هنلاقي ان اللوجو هنا يعني بقى طبق الاصل من اللوجو ده. فاحنا دلوقتي استخدمنا ازاي اللوجو، جبنا، ممكن نيجي نعمله تاني بس بطريقة اسرع شوية. هنيجي جايبين على الريكتانجل كليكت يمين، وبعدين نيجي على الدايرة، وبعدين نضغط على شيفت، وبعدين نرسم دايرة. بعد كده ناخد من الدايرة دي كوبي. بعد ما خدنا كوبي هنحدد الأداتين مع بعض، بس نخلي الجزئية دي مظبوطة بحيث تكون مع القطعة شوية. بعد ما خدنا الجزئية بتاعة القطعة وحددناها كويس، هنخليه بقى نحدد الدايرتين مع بعض، ونيجي على باث فلتر، ونيجي طعين الجزء الخارجي بقى معايا بالشكل ده. طيب انا دلوقتي عايز اعمل ورقة الشجر، اخفي دي شوية، وبعد كده هاجي جايب دايرتين تاني واجي ضاغط شيفت، وبعدين واخد منها كوبي، وجاي على باث فيندر او الاول احدد الدايرتين، واجي على باث فيندر اقطع الجزء الخارجي الداخلي اسف. هيطلع معايا ورقة الشجر دي. طيب عايز اعمل ورقة الشجر، اخليها دلوقتي عايزها تكون بنفس اللوجو وشبه التفاحة دي. طيب اجي محدد الشكل، وجاي على وورب تول، وجاي راسم زي ما انا عايز. نزل دي تحت شوية، وطلع دي فوق، وبعد كده جايب ورقة الشجر، خليها هنا، نصغرها شوية، وبعد كده خليها بميل شوية، وطلع معايا الشكل بتاع الابل بتاع اللوجو. طبعا ده عايز يظبط شوية. وكده نبقى عملنا اللوجو بتاع شركة ابل. هو طبعا اللوجو مش مظبوط، يعني مش احسن حاجة، بس دي كانت فكرة لوجو بتاع شركة ابل، وازاي استخدمنا الادوات او التولز اللي احنا شرحناها النهاردة. وطبعا المرة الجاية هتبقى هنشرح لوجو تاني بس بطريقة يعني اسهل شوية، بس احنا لازم نكون عارفين الادوات بتاعة الشيب دي والباث فيندر. وإن شاء الله أشوفكوا المرة الجاية. السلام عليكم.